ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ انا بس مش عايزة اطول في الفيديو. بس طبعا انتوا كلكم عارفين خالد السيوفي. الشخص ده انا لما عملت صفحتي دوران للروح السنة اللي فاتت في نفس التوقيت ده، كان برضه انا ابتديت الصفحة في نفس التوقيت ده في ابريل 2024. انا كنت عاملة اعلان ممول، و بالصدفة ناس جاية لي تقول تحيا مصر ربنا يبارك لك مش عارف ايه. كنت واحدة لسه بتبتدي المشوار. خالد الشوفي بالنسبة لي شخص أول يوم في حياتي أقسم بالله العلي العظيم أقابله كان امبارح، وكنت عايزاه في موضوع إنساني شخصي باحت. أبويا في البيت في آخر أيامه، وراجل عجوز وكبير ومتحسر على الكلام اللي بيسمعه عن بنته، إن بنته مريضة نفسيا، وإن بنته بتستخدم السحر عشان توقع الرجالة، وإن بنته بتتعمد إن هي تهيج الرجالة، والكلام الغريب إنها بتستخدم السحر وإن هي مريضة نفسيا والعك ده. فبابا له علاقات في الأوبرا، دار الأوبرا وصلت له الكلام غريب جدا، وله علاقات في وزارة الثقافة. قلت له بابا بص، يعني انت عارف يا جماعة انا اكتر واحدة الناس عارفة عني كل حاجة. انا ساكنة في 106 شارع المعز، شقة ايجار قدام المسجد الاكبر. اسألوا كده في المكان اذا كان امام المسجد كان بيشوفني بصلي الفجر في رمضان حاضر ولا لا. الله اكبر اكون نزلت يوم ما يقيم الصلاة، اكون انا واقفة في الصفوف ومفيش ستات بتصلي الفجر في رمضان. يعني ناهيكوا على ان هي اصلا من غير رمضان دي نادر، والناس كلها عارفه ان انا ماسكه السبحه في ايديا على طول. مش عشان ابين ان انا مدروشه او مجنونه، لا، عشان يا جماعه انا كده، دي طبيعتي. انا بقالي سنين كده على فكره، بقالي سنين بستغفر ربنا اكتر من 4000 مره وكده يعني، مش عشان حاجه. لكن بالنسبه لي خالد السيوفي شخص كان بتعامل معاه اونلاين بس. كنت بكلمه في ان انا مثلا عايزه حد يمرني. السنه اللي فاتت بعت لي حد، انا اتضايقت من اسلوبه، اسمه كوتش اسلام، وحسيت ان هو عايز فاكر ان انا هصاحب يعني، لان انا جامعه امريكيه وكده. ورحت اشتكيت لهلال حكيم بابا المجال، قال لي هلا خالد السيوفي انسان محترم من الاخر كده، وراجل كبير ومتجوز وعنده عيال. اللي انتي بتتهميه فيه ده هو ممكن يكون بس بعتلك حد هو مش عارف اخلاقه كويس. بلوك للحد ده. بس من الاخر خالد السيوفي محترم، واتفرجي على صفحته بيسافر بره ومشرف مصر بره وكده. وعندي صاحبتي اديبه رحلات مشهوره مش بدون ذكر اسماء، تقول لي اكتر واحد محترم في الاداء وبيسافر، مش زي العيال الهبله اللي هي الصغيره في السن اللي بتأول قيل وقال وبتحقد على بعضها وكده. دماغه كبيره، راجل كبير. بالنسبه لي من ساعه ما عرفت مين هو خالد السيوفي لحد امبارح ما شفتوش ولا قابلته وجها لوجه. كان كل كلامي معاه 3 4 مرات مكالمات على التليفون وبس. جايه بقول له انا عايزه بس حد كبير في السن وفي المقام يكلم بابايا يقول له ان البنت دي غلبانه، وانا فعلا غلبانه. ساله هلال الحكيم، انا يعني من الناس المحترمه في المجال، بيقولوا ان هلا دي غلبانه والحاجات عليها، وبعد كل ده تعليم سواء اي يو سي او غير اي يو سي مش عارفه تشتغل ولا في اي مجال، لا في التدريس ولا غير التدريس، ولا تنوره ولا غير تنوره، والحاجات عليها وغلبانه، والناس ما بتحبش تتعامل معاها. وان يعني بدون ذكر اسماء، في حد بعينه يعني ابن حلال جدا يعني، يعني بيربي ولاد ومتجوز في المجال، يقول لي هلا انا في ناس كتير قوي حذرتني منك، قالت لي ان انت بتعملي مشاكل وهتعملي لي مصايب، وانا عشان عارفك وعارف حقيقتك وعارف انت مين كويس، انا عارف ان الكلام ده مش صح. انا عارف انك غلبانه ومتدينه وعلى نياتك واتعاملت معاكي قبل كده، بس انا مش عارف الناس بتقول عليكي كده ليه. لسببين يا جماعه، منها حقد، ومنها غل علشان انا بنت يعني واكله الجو من الولاد وبظهر اكتر، ومنها لسبب انا ما خدتش بالي منه الا في الصيف اللي فات، صيف 2024. في كذا حد بيقول هالة وهو نايم بالليل، واستغفر الله العظيم حاولوا تفهموا، ما ينفعش تصبح يصلي تاني يوم الصبح. الكذا حد دول مش عايزين نذكر اساميهم لان هم مفضوحين خلق. طول ما انا قاعده في حالي كده، استاذه هاله معايا، مين معايا حضرتك؟ مش لازم تعرفي اسمي ايه، انا حد من مجال الفنون الشعبيه اللي نايم جنبيا واحنا في مهرجان كذا كذا. وكان الكلام ده في الصيف، عمال يقول هاله. مش حضرتك هاله؟ انا مش انا استغفر الله العظيم حالته صعبه قوي. انا مالي يا حيوان يا ابن الكلب يا وسخ خواطي. وتجيلي مكالمه
انا ما اعرفش حد بالاسم ده، اكيد هالة دي واحدة تانية. قال لي والله هو في هالة غيرك؟ قلت له ما اعرفش. انا كل اللي اعرفه في المجال يا جماعة بتاع التنورة 4 5، ما اعرفش عنهم غير اساميهم. حتى خالد السيوفي اللي تحرش بيا امبارح وكان عايز مني حاجة قليلة الادب وربنا نجاني منه، وسجر العربية عليا غصب عني، كنتش اعرف ان هو عنده ولاد، ولا كنت اعرف عنه حاجة ولا اي حاجة. انا بس نزلت عشان كانت الساعة 10 بالليل، وانا كنت في الحسين، شقتي في الحسين، انا دلوقتي في شقتي في المعادي مع والدي. جايبه بضاعه جايباها، صابون من سيوه وزيت زيتون من سيوه وحاجات عايزه ابيعها في بازار في CSA بتاع اجانب، عشان عندي برايفت بيزنس بتاعي، شغل خاص بتاعي. جايه وصاحبتي بتقول لي هاله بصي ما ينفعش تقابلي رجاله 10 بالليل. قلت لها بصي هو راجل كبير، وهلال حكيم قال لي ان هو محترم وله اسم في المجال وكده، وبعدين انا مش مجنونه يعني انا هروح اقعد في اي كافيه. انا دخلت كان راكن عربيته على الشارع العمومي قدام مقام الحسين، سوجر العربيه وعمال يلف من فوق نادي الجزيرة لبرج القاهرة. بيقول لي هو انت بقى اللي يشوفك قدامه بقى بتاعه بيقف وكده، هو انت ما بتعمليش للناس حاجة؟ قلت له حضرتك انا مالي، انا داخلة على الناس معرفش اسمها ايه. وبعدين فجأة بيظهر عليهم اصلا، على وشهم بيبان عليهم، وكذا مرة اصلا انا ادور على حد يمرني حتى من بره القاهرة. الو سلام عليكم، راقص التنورة فلان الفلاني، انا بس جبت الرقم من على النت، بدور على حد بس يمرني. قال لي اه تمام، يتكلم معايا ربع ساعة ويبقى من بره القاهرة، ما اعرفش عنه حاجة غير اسمه بس والشكل والرقم اللي على الصفحة. بعد نص ساعة يفتح صفحتي ويفتح صوري، صفحتي المقفولة اللي انا عاملة لها لوك. يقول لي بصي يا استاذه هاله، انا حتى لو هتديني 1000 جنيه عشان اجي من الاقاليم امرنك انا مش هقدر للاسف، لان انا تعبان، بتعب لما بشوفك. من الاخر كده انا هكت. قلت له شكرا جزيلا بدون ذكر اسماء. الموقف ده حصل الشتاء اللي فاتت في 2024. لا في الشتاء 2023 مش 2024. انا يعني شكرا انك كنت صريح، ومن ساعتها ما كلمتوش تاني فيها حاجه دي. وبعدين جايه داخله مرة من المرات قاعدة في أمان الله في 2024، تليفون يجيلي، والله لا اكتلك. تكتليني ايه يا حاجة؟ انت مين؟ واحدة بتتكلم بالصعيدي كده تقولي ابني ولدي عمال يقول هالة، مش انتي هالة؟ قلت له والله عظيم ما اعرف ولدك ده مين، انا كنت واحد تاني برضو عايزة اخليه يمرني، جبته برضو من على الفيسبوك صدفة، عايزة حد يمرني اعمل الترس وارفع الفانوس طول الصيف اللي فات. حصل له كده هو كمان من غير ما يقابلني وجها لوجه. والمشكلة دي متكررة، انا مش عارفة في ايه، مش عارفة. أنا واحدة لابسة واسع في واسع، وبعدين أنا ببقى مش عارفة إن الناس دي بتقول هالة، وإن الناس دي بالليل كده، أنا ببقى مش عارفة. أنا بعرف بسبب مكالمات بتجيلي، فيديوهات قذرة جدا بتتبعت لي لناس مصورة زمايلها في المهرجانات، سواء كان بقى في أي مكان فيك يا مصري، يعني ينفع زميلك نايم جنبك تعمل تصوره وتبعت كده؟ أنا اللي غلطانة إن أنا ما كلمتش الشرطة أصلا الصيف اللي فات. سمعتي باظت، وسمعتي بقت زي الخرا، ومحدش عايز يشغلني، وانا مش عارفه انا عملت ايه، انا مش عارفه انا عملت ايه، مش عارفه. فعايزه حد يكلم والدي عشان راجل كبير يعني ما قداموش كتير. فقلت خليني اجيب حد من المجال يكون راجل كبير حتى لو معرفوش، يتكلم معاه. يمكن الراجل الكبير ده يكلم صاحب الشقه اللي انا ساكنه فيها في الحسين مثلا، يقول له هي البنت دي اخبارها ايه اصلا. يعني اذا كنت انا كدابه او اي حد بيحور او حد بيدافع عني، كاميرات المراقبه ما بتكدبش. انا قاعده في المعادي في شقه بابايا، وامي الله يرحمها ماتت في ديسمبر اللي فات قدام فندق الهوليدي ان يا جماعه، كورنيش المعادي. دي حته فيها الغام كتير ومباحث كتير. انا لا يمكن اتحرك حركه يمين وشمال وانا في الشهره اللي انا فيها دي الا لما اتجاب صوت وصوره بالكاميرات. انا واحده ما بسيبش بيتي الا للضروره، الا لما اكون عايزه اشتري مثلا حاجات من السوق وانا اللي بطبخ لنفسي، او رايحه الجيم، او رايحه الشغل، سواء كان تنوره او غير تنوره، انا ما بسيبش البيت. ومش بتاعه خروجات، ولا انا بحب اقعد في كافيهات. كل فين وفين كده لما احب اغير جو مثلا اقعد في حته. ومليش اصحابي كلهم سافروا بره مصر، اللي اتجوزت راجل اجنبي وسافرت بره مصر عندي 3 كده، واللي ماتوا، واللي سافروا عشان يشتغلوا. ماليش، وتليفوني ما بيرنش. وكذا مره قبل كده كنت هموت جوه شقتي في الحسين من العيا. الشتاء اللي فاتت كانت فيها ايام صعبه جدا على حسب ما تفتكروا. وصاحب الشقه الحاج يعني في الحسين قال دي ممكن يجرى لها حاجه، وتليفوني ما بيرنش وغلبانه وصعبانه على الكل ان انا بعد التعليم ده كله
والاجتهاد ده كله لا يا شغل في اي حته، ولا عارفه اعمل اصحاب ولا حد بيكلمني. فمنين انا بستخدم السحر او مريضه نفسيا او بهيج الناس؟ وانا اصلا ما بكلمش حد، وتليفوني ما بيرنش، وما بسيبش بيتي الا للضروره، ولا بتاعت خروج ولا بتاعت سهر ولا بتاعت اي حاجه. وبنزل اصلي الفجر حاضر، واسالوا امام المسجد الاقمر اذا كان بيشوفني في رمضان ولا لا في الفجر. ازاي؟ وبعدين لو مريضه نفسيا يعني هيجيلي في عيد ميلادي في تكية خان خاتون في يوم 20 رمضان اللي فات الاستاذ عبد الرؤوف حسين الباكستاني اللي هو على علاقه بشيخ الازهر، ويقرر انه يجيب لي فيزا لباكستان ويسفرني ويجيب لي اقامه عشان اكتب عن البلد واشتغل في البلد؟ ازاي؟ طيب جت ازاي؟ كل المصيبه دي بسبب ان يعني شويه عيال هبله بتصور زمايلها وهي ايه بتعمل، يعني بتقول هاله. طب ما يقولوا انا مالي، انتوا كلكم دخلتوا جيش قبل كده وسافرتوا قبل كده مع اهاليكم او غير اهاليكم، ولقيتوا ان عادي ممكن انتوا كاولاد مع بعض حد يقول حاجه هو مش دريان. ايه المشكله ما يقول؟ ايه المشكله؟ ما طبيعه بشر عادي. وبعدين انتوا بتعرفوني ليه؟ انا واحده من الناس ما اعرفش ان هم بيعملوا كده، جايين تفضحوني انا وتفضحوهم وتبوظوا سمعتي؟ لا. وبعدين بقى جه خالد السيوفي سجر العربيه ومسكني، ممكن احط ايدي عليكي، ممكن احط ايدي على رجليكي، وقال لي انتي ما بتمارسيش الجنس خالص. قلت له اكيد لا، انت فاكرني خواجايه بنت كلب يعني هعمل للحرام يعني؟ طب انت كده عندك طاقه مش متفرغه بتأثر على الناس ومش عارف ايه، افرغها لك انا؟ نعم يا حيوان يا ابن الكلب. ازاي راجل كبير المفروض ان حضرتك سافرت دول العالم تعمل فيا كده وماسك ايديا؟ وده راجل يا جماعه هيبقى اقوى مني؟ ده من ستر ربنا ان احنا كنا فوق نادي الجزيره وبيلف بالعربيه كده. ده لو كان في مكان مقطوع زي التجمع الخامس او حاجه كان لا قدر الله يعني انا رحت في داهيه. حاولوا تفهموا يا جماعه. بصوا في ايديه دلوقتي وانا بكلمكم في الساعه دي، اللي قاعد جنبي بصوا في ايديه حالا، او بعتوا حد البيت وبصوا في ايديه، انا مخربشاه جامد ومقطعاه. ده قله ادب. وانتي طب ما انا بتاعي اهو ما وقفش اهو، طب حطي ايدك يا حيوان يا ابن الكلب. وانتي لابسه جلابيه كده ليه وماسكه سبحه ليه ودي باروكه ولا لا؟ انت مالك؟ ويعني ما يا جماعه انا ده حد بالنسبه لي اول مره اشوفه امبارح جاي اقول له بابايا راجل كبير ومتحسر على اللي سمعه، واللي سمعه ده مش صح. وانا لا بجيب في سيره حد ولا بتكلم عن حد، انا كل ده مش عايزه اقول لكم اسماء الاتنين تلاتة اللي بيتبعت لي فيديوهات ليهم، يبقى انا ازاي هتكلم على حد؟ مش كفايه الفضيحه اللي هم فيها وكفايه الفضيحه اللي انا فيها؟ وده عمال يلمسني بالعافيه ويحط ايده عليا. وما بتمارسيش الجنس ليه وانت ضد؟ طب يا حيوان يا ابن الكلب. الاستاذ هلال حكيم لو سمحت اتفضل اتصرف. يعني قول للناس ان انا، انت مش اتقالك قبل كده ان انا غلبانه والحاجات عليا ومتبهدله وطيبه؟ اتفضل اتصرف مع الناس دي، اتفضل اتصرف مع الحيوان اللي اسمه خالد السيوفي ده. يعني ايه يبقى راجل في السن ده ويتصرف كده؟ ازاي؟ ساب ايه للعيال؟ يعني على الاقل العيال دي بتعيط تقول هالة وماسكه نفسها، لا حطت ما جاتش قالت لي تعالي نتقابل، ولا حطت ايدها لا هنا ولا هنا، ولا جريت ورايا في الشارع. يتألموا زي ما يتألموا، انما انت حطيت ايدك عليا ومسكتني بالعافيه وقفش جامد جدا على ايديا، وانا ضعيفه اصلا رفيعه، كل الناس عارفين ان انا رفيعه، وانا خربشته جامد جامد. واي جرح هتشوفوه في ايديا يا جماعه انا اللي عاملاه. ده كان زمانه عمل فيا ايه. وبعدين انا غلطتي ان انا ركبت معاك العربيه ونزلت الساعه 10 بالليل عشان عارفه ان حضرتك راجل كبير واتقال لي ان حضرتك محترم. انت كان يجب انك تقعدني في اي كافيه، مش تلف بالعربيه زي شغل المراهقين وتقفلها وتصر على ان لا. انا كان يجب ان انا اسجل ريكوردر في التليفون من غير ما تحس. تاني حاجه اسلوبه معايا انا هزقته لما روحت البيت امبارح، قلت له مش عايز اعرفك تاني، التصرفات دي تبد من حد وسخ قذر. لقيته عامل كذا مسج ديليتد مسج ديليتد مسج ديليتد، مدلت مسجات على الواتساب بعد ما بعتها وعامل بلوك. وبعدين لقيت فريند ريكويست مبعوت لي وهو كان اصلا صديق على صفحه الفيسبوك عندي وانا نسيت اشيله، معناه ان هو شال نفسه ورجع ضاف نفسه تاني. لا انت مش مظبوط. وبعدين اول امبارح بالليل كان بيتكلم وهو بيعيط. انت مجنون تعبان؟ في حاجه مأثره عليك؟ بتشم حاجه؟ تشرب حاجه؟ ايه؟ الفيديوهات ما تكدبش،
وانا مش عايزه اطول في الفيديو اكتر من كده. الفيديوهات ما تكدبش، والسكرين شوتس اللي انا واخداها من الفريند ريكوست اللي انت بعته تاني بعد ما انت ما شلت نفسك بتدل على كل حاجه. وانتي هلا بتتكلمي على ناس في المجال وبتبوظ سمعتهم. فين الناس اللي بتبوظ سمعتهم؟ وانا بتكلم اصلا الا اذا حد عمل فيا حاجه او بد منه تصرف اذاني. هو انا بخرج وانا اعرف حد؟ هو انتوا بتشوفوني قاعده في اي كافيه؟ حرام عليكم الكلام اللي بيحصل ده. تاني حاجه، انت بالذات خالد السيوفي كراجل كبير ما ينفعش يعمل كده. يا جماعه السكرين شوتس اللي انا واخداها من المحادثه الشات ما بيكدبش. الراجل ده مش موزون. يشيل نفسه من عندي ويرجع يضيف نفسه بعد المصيبه دي، ويقعد يعيط في التليفون اول امبارح، وانا اصلا ما كلمتوش في حياتي غير 4 5 6 مرات من السنه اللي فاتت بس على التليفون. مره كنت عايزه حد يمرني وبعت لي حد ما ارتحتلوش، ومرتين 3 كمان بشتكي من حاجه معينه بتحصل في المجال، ناس مسوقه سمعتي برضه. والمره اللي مر لي اول امبارح بيبتهل، يعني صوته والله يا جماعه لو كان ينفع اسجل في التليفون كنت بعتلكوا صوته كان عامل ازاي. في حاجه مأثره عليه. هو استغل ان هو راجل كبير ومحدش هيشك فيه، وافتكر ان انا مش هبقى اقوى منه. لا انا اقوى منه وهعرف افضحه كويس. واللي اذا كنت انا كدابه، السكرين شوتس بتاعت المحادثه والاضافه اللي بعتها امبارح بعد ما شاف نفسه مش بتكذب. ده مش واحد موزون نفسيا. انت سبت ايه للعيال الصغيره اللي بتقول هاله وتقعد تصرخ ويبان عليها ان هي انجذبت؟ على الاقل ما بيعملوش كده، ما بيبدش منهم التصرفات القرعه دي. انا واحد اتعاملت معاك 4 5 مرات على التليفون بس، اونلاين بس، وكل تعاملاتي كانت في نطاق شغل او شكاوي جايه من ناس معينه في المجال. ازاي تيجي امبارح في اول مره اقابلك فيها تعمل كده؟ ازاي؟ فلو سمحتوا يا جماعه بصوا، والله على ما اقول شهيد. يعني انا واحده في حالي كل يوم بقرا سوره البقره وآل عمران، ويمكن لعل وعسى اللي حصل امبارح ده من فضل ربنا عليا لسبب. عشان انا بقول يا كاشف يا كاشف يا ظاهر يا ظاهر يا باطن يا باطن كتير، ممكن اقولها مثلا 1000 مرة في اليوم، كل اسم واحد فيهم. يمكن ده حصل عشان وانا لما نزلت على فكرة امبارح كنت مبلغة ناس، انا كنت اشرحها كده، كنت قايلة الناس يهمها امري، ناس بتحبني، ناس خايفة عليا. ما نزلتش كده كلنا فاكرين اصلا ان هو عشان بس انا مشهورة ومعروفة هينزل يقعد بيا في مكان عام، مش هيعمل الحركة اللي ما يعملهاش مراهقين دي. لا يا جماعة يمكن يعني الحمد لله على كل حال، والحمد لله ان انا جيت، والحمد لله ان احنا ما كناش في مكان مقطوع. بس طبعا ربنا كشف على حياته، عشان انا بقول الكاشف الظاهر الباطن النور الحكيم البصير، كل اسم فيهم 1000 مرة في اليوم، زائد الاستغفار. يا جماعة لو سمحتوا، سواء انا او غيري، اي حد يقول لكم حاجة على اي حد، يعني لو حد راح قال لكم مستر مستر رمضان، الحاج رمضان، يعني انا ما اعرفش حد اسمه رمضان، بس ايه، شغال قواد، شغال في المخدرات، شغال اي حاجه. ما تصدقوش يا جماعه اي حاجه تتقال عن اي حد وتاخدوا جنب منه او تبطلوا تكلموه او بطلوا تتعاملوا معاه لمجرد انتوا سمعتوا. ما تيجوا تشوفوا الشخص ده بنفسكم، راقبوه من بعيد، تصرفاته عامله ازاي، هل هو في حاله يعني ما بيكلمش حد بيجي عشان الشغل وخلاص، ولا هل هو فعلا له حاجات من تحت لتحت مش مفهومة. يا جماعة أرجوكوا بلاش تشوهوا سمعة زمايلكوا في مجال التنورة أو أي مجال تاني بتشتغلوا فيه. حرام عليكم بجد، هتجيبوا أجل الناس فاكرة إن أنا ماشية بتكلم عنها وإن أنا بهيجها وإن أنا برمي نفسي عليها، وأنا تليفوني يعلم الله سايلنت ومقفول طول الوقت ومعرفش حد، وطول الوقت في الشقة لوحدي ومليش أصحاب، وممكن أموت ومحدش يدري بيا إلا إذا الدود خرج من الشقة، وكانت هتحصل الشتا اللي فاتت، وغلبانة والحياة جت عليا. يعني إزاي هعمل كده؟ إزاي واحدة بتحضر مع الحضرة لصلاح الدين القوسي وبتقول أذكار هتعمل كده؟ يا جماعة انتوا دمرتوني ودمرتوا سمعتي، وخليتوا اللي ما يسمى خالد السيوفي ده يتجرأ ويعمل تصرف ما يعملوش حد مراهق، ودمرتوا سمعة زمايلكم. حرام عليكم بجد.